السلام عليكم. اليوم نحضر معكم السردين المقلي اللي كيجي بحال هكا وحده فوق وحده. اول حاجة درت هنايا قزبور ومعدنوس، درت شوية الثومه، البهارات، الخرقوم والبزار والكمون والتحميره، شوية ديال الملحة وشوية ديال العصير ديال الحامض. دخلت الشرموله بحال هكا، خلطتها مزيان وبديت كنشرمل بها داك السردين ديالي، وبديت كنحط وحده فوق وحده بحال هكا حتى كملت كاع داك السردين اللي عندي. كيف كتشوفوا معايا خاصكم تعمروها مزيان هكا بالشرموله باش تدخل معها مزيان. من بعد دردرتهم هكا شوية في الدقيق، حطيتهم بحال هكا وحده هكا من جوانب، ودرت هكا التقله من بعد ما سخن ليا الزيت، وجربوهم راه كيجيو لذاذ لمحبي السردين وبالصحه والراحة.